السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح معاكم غرزة جديدة، وغرزتي النهاردة اسمها غرزة المتاهة او غرزة اللغز. طيب ليه اسمها غرزة المتاهة او اللغز؟ لان داخل الغرزة بتاعتنا في لغز لازم نعرفه عشان نعرف نشتغل الغرزة بتاعتنا دي، يعني نعتبرها فزورة. طيب احنا بنشتغل باي غرز في الغرزة دي يا رندا؟ بشتغل بغرزة السلسلة وهي اساس طبعا عندنا في كل الغرز. بشتغل بغرزة العمود بلفة، بشتغل بغرزة الحشو. طيب ايه هو اللغز الموجود داخل غرزتنا النهارده؟ قبل ما نشرحها طبعا ونعرف بنشتغلها ازاي، هي طبعا زي ما احنا شايفين السطر الاول كله بيكون بغرزة العمود بلفة، وبسيب سلسلتين واشتغل يعني اخد من فوق سلسلتين، بسيب من تحت 3 سلاسل واروح اشتغل 3 عمود بلفة وسلسلتين و3 عمود بلفة وسلسلتين و3 عمود بلفة وهكذا. طيب السطر الاول ما فيهوش لغز، نفس الطريقه اللي بنشتغل بيها اي غرزه طبعا من الغرز اللي احنا عارفينها. طيب السطر التاني احنا ملاحظين الغرز بتاعتنا جايه ازاي؟ احنا عندنا غرز العمود هنا جايه بالعرض. طب هنشتغل غرز العمود بالعرض كده ازاي؟ يلا بينا نشوف بقى اللغز بتاع غرزتنا النهارده، وهي سهله جدا وبسيطه وجميله في نفس الوقت. هنشتغلها بايه؟ انا طبعا دي قطعه كنت شغلاها بخيط صوف متوسط السمك، لكن هشتغلها معاكم بخيط اليزيه كوتون جولد مع ابره رقم 3.5 ملم. في البداية طبعا هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونجيب الخيط بتاعنا، بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط بتاعي بالشكل ده حلقة على الهواء، هدخل داخل الحلقة هلف الخيط وهخرج منه. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. علشان نكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6. تاني بكرر 1 2 3 4 5 6، وهكذا بفضل اكرر 1 2 3 4 5 6. واحنا عايزين طبعا قطعة تكون كبيرة شوية عشان تبان معانا. 1 2 3 4 5 6. هكتفي بهذا القدر او القطعة بتاعتي دي هي طبعا حجمها كده مناسب. طيب من الستات اللي احنا طبعا اللي هي عدد الرقم 6 دوت زي ما احنا شايفين، هسيب منهم كام بقى؟ 1 2 3 4. 6 منهم 4 سلاسل. ليه يا رندا؟ 3 منهم بعتبرها عمود بلفة، والسلسلة الرابعة هي اللي اشتغلت فوقيها ال3 سلاسل دول. اذا المكان ده يعتبر اشتغلت فوقيه، خلاص مش هشتغل فوقيه تاني. هروح بقى للسلسلة رقم 5 وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة. طيب بنشتغل غرزة العمود بلفة ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. قلنا هنسيب 1 2 3 4، وفي رقم 5 بيكون عندي طبعا السلسلة بتاعتي مكونة من الفرونت لوب والباك لوب، الحلقة الامامية والحلقة الخلفية والمطب اللي في الخلف. بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية، هلف الخيط وهخرج، اصبح معايا على الابرة 3 حلقات. لف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى لي حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلنا كام عمود؟ اشتغلنا 2. طب ليه يا رندا؟ ما احنا شغالين مع بعض واحد بس، ما تنسوش 3 سلاسل اللي احنا سبناهم اعتبرناها عمود. اذا العدد بتاعي لازم بحسب من اول ال3 سلاسل دول. يبقى كده 1 2، وهروح اشتغل تاني عمود بلفه كمان، بلف الخيط على الابره. انا طبعا بيكون عندي حلقه، بلف الخيط بيبقوا حلقتين، بدخل انا ده اخر فراغ اشتغلت فيه، اروح للي بعده، اسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منهم. اصبح كده معايا ايه؟ معايا 1 2 3 زي ما احنا شايفين. هاخد من فوق سلسلتين مسافه 1 2 بس يا بنات، وهسيب من تحت كام؟ ونلاحظ الحته دي ان انا باخد من فوق 2 وبسيب من تحت 3، يعني ما باخدش 3 فوق، لا 2 فوق وبسيب من تحت 1 2 3. وفي رقم 4 هروح اشتغل غرزه عمود بلفه. يبقى سيبنا كام؟ 1 2 3، وخدنا من فوق كام؟ 2 بس. هلف الخيط وهخرج، هلف الخيط وهخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كده تاني عمود هنروح نشتغله. تالت عمود في الفراغ اللي بعده. طيب كده اشتغلنا 3 عمود، هناخد من فوق كام؟ السطر الاول كله كده تكراره كده، سلسلتين 3 عمود، سلسلتين 3 عمود، 1 2، وتحت السلسلتين دول بسيب كام؟ 1 2 3، واروح لرقم 4 اشتغل غرزة عمود بلفة، وبكمل بقى التكرار بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين.
بالشكل ده السطر بتاعي الاول كله خلص، وطبعا لسه ما وصلناش للغز، لكن السطر اللي جاي الراوند اللي جاي هو اللي فيه اللغز بتاعنا، وهو فيه مفتاح الغرزه بتاعتنا كله. طيب هنرتفع كام سلسله، وتعدوا معايا وركزوا معايا في اللغز دوت عشان نبتدي نعرف ايه حل اللغز بتاع الغرزه بتاعتنا النهارده. هنقول بسم الله كده 1 2 3 كده، دول هعتبرهم عمود بلفه. اوكي يا بنات؟ طيب عايزين ناخد مسافه سلسلتين فوق الثلاث اعمده دول او العمودين الباقيين، يبقى هاخد كمان سلسلتين 1 2، يبقى احنا كده ايه كأننا عاملين عمود وسلسلتين مسافة فوق العمود. طيب عايزه انزل للمكان ده، انزل ازاي؟ هعتبر نفسي عايزه اشتغل كمان عمود بلفه، ارتفاعه كام؟ 3 1 2 3. طيب كل دول بقى ارتفاعهم على بعض كام؟ وانا طبعا قلتها لكم فصصتها لكم عشان تبقوا عارفين احنا طبعا كل جزئيه بيكون فيها ايه. يعني 1 2 3 4 5 6 7 8. ولو تلاحظوا بردك اني قسمتها في العدد 1 2 3 دول عمود بلفه، سلسلتين اللي هم 4 و5 مع بعض، الثلاثه الباقيين اللي هم لغايه 8 دول عمود بلفه كمان. نلف شغلنا الناحيه الثانيه، هلاقي ايه؟ هسيب طبعا العمود ده والعمود ده، هلاقي عندي السلسلتين دول، هنزل بالشغل بتاعي كده. وطبعا بصوا لما بنزل بالشغل بتاعي كده يبقى انا عندي هنا العمود والسلسلتين ودول عمود كمان. فهمنا الخطه؟ بعد كده هنزل من تحت السلسلتين دول، هلف الخيط وهخرج، عندي كده حلقتين هلف الخيط وهخرج منهم كأني اشتغلت غرزة حشو. تاني في نفس الفراغ كمان غرزة حشو، كمان غرزة حشو، يبقى 3 غرزة حشو عندي زي ما احنا شايفين. وعندي دول كام سلسلة؟ 8. 8 دول عشان في البداية. طيب بعد ما اشتغلت كده 1 2 3 غرزة حشو، هرجع الف شغل تاني الناحية التانية. بعد ما لفيت الناحية دي تاني هلف الخيط على الإبرة، ومن تحت الثلاث سلاسل اللي عندي على اليمين دول هدخل الف الخيط واخرج واشتغل عمود بلفه. الف الخيط واخرج من حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هرجع الف الخيط وانزل تاني اشتغل كمان عمود كده 2 عفوا، كمان عمود كده، يبقى اشتغلنا 3 عمود بلفه. بصوا بقى، يبقى احنا كده ايه؟ اشتغلنا العمود وسلسلتين والثلاث عمود دول بالعرض. عرفنا ازاي اشتغلناهم بالعرض؟ طيب عايزين نروح للفراغ ده اللي فيه السلسلتين دول، هرتفع كام سلسله بعد العمود الاخير ده؟ 1 2، وهلف شغل الناحيه التانية. طب انا عايزه انزل تحت بعد الاتنين دول كمان هشتغل 3، يبقى 5 سلسله، 1 2 3، وهنزل بالشكل ده هنا اهو على طول، بسيب الاعمده كلها وانزل عند السلسلتين واشتغل 3 حشو، 3 سنجل كروشيه كده، 1 2 3. بعد ما اشتغلت بالشكل دوت ال3 غرزه حشو، هرجع الف شغلي الناحيه التانية بالشكل ده عند السلاسل اللي احنا واخدينها ال5 دول، عند ال3 دول اللي هم على اليمين هلف شغلي، ما باخدش اي سلاسل بعد الحشو، وادخل واشتغل 3 غرزه عمود بلفه بس على الجانب طبعا ل3 سلاسل كده، 1 2 3. اصبح انا اشتغلت على ال3 سلاسل والسلسلتين اللي اتبقوا معايا كده بس من فوق. تاني هرجع باخد كام سلسله؟ 5 سلسله بس. ازاي بقى نفصصهم ونعرف بتوع ايه؟ 1 2 دول السلسلتين اللي بيفيدوا معايا كده من فوق، وارجع الف شغلي الناحيه التانية واخد 1 2 3، وانزل عند الفراغ اللي فيه السلسلتين بسيب 1 2 3 عمود، وعند السلسلتين دول بشتغل 3 غرزه حشو، 1 2 3. لفي شغلك تاني للجانب التاني ولف الخيط واشتغلي هنا على ال3 سلاسل دول 3 عمود بلفه 3 دبل كروشيه، 1 2 3. تاني 1 2، لف شغلك 1 2 3، ننزل للسلسلتين بغرزة حشو، 1 2 غرزة حشو، 3 غرزة حشو، هلف شغل تاني بعد 3 غرزة حشو والف الخيط على الابرة، وهاجي عند ال3 سلاسل اللي على اليمين دول او على يسار ايدي طبعا، 1 2 3. طيب هناخد سلسلتين 1 2 وهلف شغل الناحيه دي. انا هنا ما عنديش بقى غرز سلاسل تاني، اذا انا مش محتاجه اشتغل 5، هشتغل الاتنين دول بس
والف الخيط على الابره، وهاجي عند تالت سلسله ارتفاع. انا عندي هنا 1 2 3، بدخل وبشتغل غرزه عمود بلفه 1 دبل كروشيه. اصبح انا كده اشتغلت خلاص السطر التاني بتاعي، وخلاص كده كشفنا اللغز يا بنات، وما فيش عندنا اي فوازير ولا اي حاجه تانية خلاص ممكن تكون مستخبيه علينا. طيب السطر اللي جاي هيكون ايه؟ تكرار للسطر رقم 1. هرتفع 1 2 3 وهلف شغل الناحيه دي. هلاقي عندي ايه هنا بقى؟ سلسلتين هشتغل فوقيهم كمان 2 عمود بلفه، لان انا اشتغلت واحد من الثلاثه زي اللي تحت بالظبط. بكرر الراوند رقم 1 نمبر 1. الف الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط وادخل تاني تحت السلسلتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب دلوقتي نعمل ايه؟ سلسلتين 1 2 وفوق السلسلتين 3 عمود بلفه 3 دبل كروشيه. 1 2 3 سلسلتين 1 2 تاني 1 2 3 سلسلتين 1 2 3 عمود 1 2 3 سلسلتين 1 2 سلسلتين دول هنشتغل فوقيهم عمود 1 2 تالت عمود بقى لازم نعد عشان نحدد مكانه. 1 2 وفي تالت سلسلة بدخل واشتغل العمود رقم 3. اصبح كده السطر بتاعي خلاص اشتغلناه. وناخد بالنا طبعا الغرزة مميزة جدا وفيها شيء جميل، انك بتشتغلي حبة على اليمين وحبة على اليسار وحبة من تحت وحبة من فوق. الغرزة في منتهى الجمال والروعة، واللغز اللي فيها كمان جميل قوي قوي قوي. طيب نرجع نكرر بس بداية السطر اللي جاي، وهو طبعا السطر اللي جاي هو تكرار للسطر رقم 2. وهي الغرزة بتاعتي كلها عبارة عن تكرار سطرين، 2 سطر بس من الغرز بتاعتي. برتفع 8 بقى على طول لان احنا حددناهم قبل كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. وهلف شغلي الناحية التانية، وهاجي هنا عند سلسلتين واشتغل 3 غرزة حشو. 1 2 3. بعد تالت غرزة حشو ارجع تاني للوش ده واشتغل عندي على السلاسل دي 3 غرزة عمود بلفة. 1 2 3. بعديهم كام بقى يا بنات؟ احنا دايما في البداية بس بناخد في السطر ده 8، لكن بعد كده 5، وفي اخر الراوند بتاعي باخد سلسلتين بس. 1 2 3 4 5. بلف شغلي بقى الناحية دي وبنزل هنا عند سلسلتين بشتغل 3 غرزة حشو كده. 1 2 3 وارجع بقى الف الناحية دي تاني وابتدي اشتغل على الثلاث سلاسل دول 3 غرزة عمود بلفة. ودي كانت غرزة اللغز النهاردة او غرزة المتاهة. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. طيب ما قلناش احنا ممكن نشتغل بيها ايه؟ ممكن تعملي بيها سكارف خفيف، كوفية خفيفة، تعملي منها مفرش، تعملي منها بلوزة، تعملي منها اي حاجة طبعا انت حباها. شال مستطيل هو، بس طبعا استخدمي فيه خيوط الصوف لان احنا داخلين على مرحلة الشتاء. كل سنة يا رب وانتم طيبين. اتمنى ان الفكرة بتاعتي النهاردة او الفيديو بتاعي النهاردة ينول اعجابكم ويكون سهل وبسيط. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.